كاين واحد الجزء عندنا في العقل ديالنا سميتو ال limbic system. شنو هو هذا ال limbic system؟ هو بحال نقدروا نقولوا اللاوعي، okay؟ فهو المسؤول الاول على كيحدد دوك الحوايج اللي كنبغيوهم ودوك الحوايج اللي ما كنبغيوهم، okay؟ so ملي كتشوف واحد الحاجة ولا ملي كتبغي دير واحد الحاجه، فهاد القضية هذه كيستقبلها ال limbic system ديالنا اللي داخل العقل ديالنا، وهو اللي كيحدد واش هاد الحاجة هذه زوينة او لا خايبة. نعطيك exemple، مثلا اي دري كيعجبو ماتشات ديال الكره، okay؟ ملي غادي تكون كتفرج في كره غتستمتع، okay؟ غتستمتع هذيك 90 دقيقة كاملة غادي تستمتع. but الا شدينا بنت مثلا ما كتعجبهاش كره وبركناها وخليناها تفرج في الماتش ديال الكره، غادي يجيها الملل، نطلع غير امتى تنوض، okay؟ so شنو اللي كيحدد ولا شنو اللي كيخلي داك الدري تعجبو كره وديك البنت ما تعجبهاش كره؟ هو ال limbic system، هو اللي كي décider شنو هما الحوايج اللي ممتعين وشنو هما الحوايج اللي غير ممتعين. فبخلاصه هذيك الحاجة الا كانت passion ديالك اولا كتعجبك، ف automatiquement غادي تدوز فيها وقت طويل وما غاديش تحس بالوقت. اما الا كان تنافر بين داكشي اللي كدير وبين داكشي اللي كيعجبك، فراه ما يمكنش انك تكمل في هذيك القضية وغادي يجيك الاحباط من بعد، وغادي تحس باللي بحال عليك واحد العبء، بحال الدماغ ديالك كيدير واحد المجهود كبير باش انه يصبر راسو باش انه يدير ديك الحاجة. بحال كيف ما كتقرا شي مادة انت ما حاملاش، كتحس باللي بزاف د l'énergie كيضيعهم العقل ديالك غير باش يقرا ديك الماده، right؟